السلام عليكم شباب. فحل اغات زنجاري مثل ما شفت قرايته قدامكم، طير فول الفول، صورة وصوت. هاي قباله بعد متر واحد وقرايته فول، وشكله بعد احلى. هالتصوير ظالمه طبعا، راح اقرب لكم الكاميرا عليه. شوفوا اللي يحب يشتري، راح اخلي الرقم مالتي بالوصف، ومكان بغداد الحسينية مال راجدية، يتصل علي وان شاء الله ما نقصر وياه. فول الفول، بس عوفك من الصوت، الشكل، شوف الشكل. طير احمر طوخ. هسه راح اوقف لكم التصوير والزمه بيدي. شباب هذا شكل الطير. احمر طوخ، وهذا ظهره، وهاي بين جناحه. الاغات الاصلي شباب، طير راقي وفول، وقرايته شفتوها قدامكم، ومحلق حلقتين سود.